للوجه على بطرانه، والله بطرانه. هاي الفلوس الحلوة، هاي شمينها ترد روحك. الفلوس الحلوه، اروح اجيب لي حمرة ب 70 دولار. شايفه من تدخلين لك المحل وتشترين لك brand عاجبك والليل كله تحلمين بيه، باكر اروح اشتريه واجيبه، شنو الشعور من تاخذي؟ انا ما جاني هذا الشعور لان ما اخذتها. هاي اول شيء. ما حاسه بهذا الشعور مال اشتري brand واجيب لنا وبعدين. يعني شيء حلو تتمنيه وتملكيه، هذا هو الشعور. والله خي اتمنى عمارة بالمنصور ركن. اي ان شاء الله. ان شاء الله. اتمنى، شو اتمنى؟ اتمنى شركه، اكبر شركة استيراد وتصدير للسيارات. اي هاي ببغداد. فوق السحاب. لا، ليش فوق السحاب حبيبتي؟ ليش؟ نطلب من الله والله يعطينا. ليش؟ مكان ما اقول اريد 100,000 دولار اقول اريد 1,000,000 دولار، وانا طالبه. ليش؟ هذني تتذكرين قبل من كنتي اغني ما ادور حمرة 70 دولار، احط الحمرة تعالوا ب 70 دولار، البلشر هذا اللي يحطونه على الخدود. لا، مو ب 70. والله العظيم وصلت للعراق، رحت للعراق والقران حمرة ميبيلين، اول ما احطها بحلقي اخذ منها شويه، احطها لخدودي واقول لها هيجي، احط شوية على خشمي واقول لك قصتي هيجي واقول لي الحنجي هيجي. وحق لا اله الا الله هي حمرة، هي مال خدود، هي contour، هي كل شيء. هاي هي الحمرة، هاي الوحيده، ها اللي اخذها واخلي منها هاي وانا بالعراق شي ام رجلي، ومن اطلع ابدل واطلع خمارة احط بدله وطالعه ويها ملح والى ذني. وحق لا اله الا الله ونوبات اخلي مسكره، نوبات هيجي من الطخ بعقلي اخلي شوية هيجي مسكره، اقول لرموشي هيك وانتهى الموضوع. بعد هاي تشوفون عندها جنطه هالكبرها كلها، هذا contour وهذا منتور وهذا concealer وهذا matte وهذا شو اسمه highlight وهذا الشنو عليه من عمي. هذا matte. والله اشتريهن شماني. الحنة شنو خلطت وياها؟ ايش خلطت وياها يعني؟ الحنة مو انا كانت تليفنا بالجلافه، هاي الجلفاز مال البصل. اي شنو، ليش بوقتنا اكو scrub؟ اي ماكو scrub، هاي عندنا scrub. وكانت حبوبتي تخيط، الله يرحمه ويرحم موتاكم، حبوبتي كانت تقص وصله كابوي وتخيط بيها خيط قطن. اي ام زهراء، انت تقول انت اسستي بروحك شغلك، يدورون زوج وهو عايش بالعراق، بدون زوج وهو عايش بالعراق، بدون زوجك وهو عايش فضحتينا ام زهراء والله العظيم. شو اسمه هاي عندها هذا، شو اسمه هاي الابره الكبيره، شو اسمها؟ مخيط. المخياط، مخيط وخيط قطن، وتسوي هاي چيس دلاكه، تسوي چيس دلاكه وتخيطه وتحط شفه هيجي، تحط شفه بيه وتكضنا بالحمام وتغسل لنا هيك، تسبحنا، اول ما تسبحنا بهاي جلافه مال القواني البصل وما ادري شني، وبعدين تذب علينا ماي وتدلكنا، يطيح لك الوسخ في التال، وتالي تشطفنا بالماي وتسمي علينا. والله العظيم تطلعنا نلمع لمع، ولا الحمام المغربي. إيه هو هذا مغربي. جاو الحمام المغربي شيحط. المغربي اي. لا محجار. واحد وهاي مالت الاقدام، وانا قاعدة ماي دافي وبس املاح خليت. ما خليت يعني كل مرة لا اخلي اغسل وهاي وشامبو، اخلي هالمرة بس املاح. شو تالي شطفت رجلي. خاص. اشوف البيض. خاص. قلت خل ارجع على نفسي. خاص بالرجلين. اي. وهذني بالمراكز عندهن ما يخلن العلبة تعرفين شنو اللي يخلوه. مو يدورونه بعلبه. يفرغوه بعلبه ثانية، ما يخلوك تعرفين شنو اللي حطوه ليديك، تطلع اليدين والرجلين تلمع. اي ولا تنسيني جلفنه. لا مو نجلف، هم احنا بالحمام نجلف. ما نجلف مثلهم. لا والله نجلف، انا من اخلي scrub واخلي هذا الثاني ابو العسل والبس.